بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يومئذ يتذكر الإنسان أنى له الذكرى يا ليتني قدمت لحياتي يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد وقيل يومئذ جهنم يومئذ يتذكر الإنسان أنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد وقيل يومئذ جهنم يومئذ يتذكر الإنسان أنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي